إله إلا هو. أيوب في كشف الزر حين نادى قال لا إله إلا هو. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني البدن ضعيف والسعد قليل والصراط دقيق والنار حريق والقيامة قريب والحاكم رب جليل. ويقول آدم صفي الله نفسي نفسي ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي ويقول يوسف صديق الله نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي ويقول عيسى كلمة الله نفسي نفسي ويقول محمد نبينا وشفيعنا صلى الله عليه وسلم يا رب أمتي يا رب أمتي. ويقول الجبار يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم قديم ملك الرب الرؤوف الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على كذلك جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار خليفة النبي بلا فصل أفضل الصحابة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى وعلى الناطق بالحق والصواب الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى وعلى كامل الحياء والإيمان الشهيد المظلوم حين تلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى وعلى ناشر العلم والهدى الولي التقي أمير المؤمنين سيدنا علي رضي الله تعالى وعلى سندين السعيدين الشهيدين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى جميع أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم خصوصا على سيدة خديجة رضي الله تعالى عنها وسيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وسيدة حفصة رضي الله تعالى عنها وسيدة أم حبيبة رضي الله تعالى عنها وعلى أربعة بنات الطاهرات النبي صلى الله عليه وسلم سيدة زينب رضي الله تعالى عنها وسيدة رقية رضي الله تعالى عنها وسيدة أم كلثوم رضي الله تعالى عنها وسيدة فاطمة رضي الله تعالى عنها وعلى أمير الحق بالإيقان أمير المؤمنين سيدنا معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما وعلى جميع الصحابة من المهاجرين والأنصار. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يئس من عاديت ولا يذل من واليت تبارك ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك. تعالوا عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون